قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. طيب سيد التابعين في يوم من الأيام تقدم له عبد الملك بن مروان اللي هو يعني أمير المؤمنين بيحكم 26 دولة، فقال له أريد ابنتك لابني. وأي شرف هذا؟ تخيل حضرتك واحد بيحكم 26 دولة بيقول لك أخد بنتك لابني، أي شرف هذا؟ فرفض. فبعت له ناس يتوسطوا في الموضوع فبرضه رفض. حاجة عجيبة. شويتين المهم من هنا لهنا ما فيش موافقة خالص. ترى لمن زوجها؟ زوجها لطالب علم تقي نقي اسمه كثير بن أبي وداعة. كثير بن أبي وداعة تغيب عن مجلس سعيد بن المسيب 4-5 أيام، فسعيد بن المسيب قابله: أين كنت يا كثير؟ قال له: ماتت زوجتي، فيعني كنت حزنان عليه. قال: هل استحدثت زوجا غيرها؟ اتجوزت واحدة تانية؟ قال: ومن يزوجني يا أبا محمد؟ أبو محمد يكون سعيد بن المسيب. فقال: من يزوجني يا أبا محمد وأنا لا أمتلك من الدنيا إلا درهمين أو 3؟ خد بالك بقى. قال له: لو فعلت أترضى؟ قال: أو تفعل يا أبا محمد؟ قال له: أجل. فقام سعيد بن المسيب وقال: أحمد الله وأستعينه وأستغفره وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد فقد زوجتك ابنتي على درهمين. خد بالك بقى. كثير بن أبي وداع قال لك: أما أنا فذهبت إلى البيت وأقدامي تسابق الريح من شدة الفرح يعني. فلما وصلت إلى البيت وكنت صائما، كان صايم صيام نافلة، قال: فقدمت الإفطار وكان الإفطار خبزا وزيتا. نهار أبيض سبحان الله. شوف النهارده بقى الإفطار تلاقي الأكل من هنا من آخر الترابيزة لحد كده بعد أخويا الشيخ خالد، واخد بالك، والأكل يقول له: فين الأكل؟ فين الأكل؟ تعالى كلني يا حبيبي. يعني سبحان الله عايز إيه أكتر من كده؟ ده كان الإفطار وكان صايم خبز وزيت. قال: فلما قال قلت أعجل الإفطار قبل الصلاة يعني، فلسه هياكل فسمع الباب يطرق، الباب بيخبط. فقال: فقلت: من؟ فقال: سعيد. قال: ففكرت في كل سعيد إلا سعيد بن المسيب. ليه؟ قال: فإنه لم يرى منذ 40 سنة إلا ما بين البيت والمسجد. قال: ففتحت الباب فإذا سعيد بن المسيب، فقلت: يرحمك الله يا أبا محمد، هل أخبرتني حتى أتيك؟ قال له: مثلك أحق أن يؤتى. شوف التواضع يا أخي. وبعدين قال له: يا كثير، علمت أنك شاب عزب فكرهت أن تبيت الليلة بلا زوجة. الله أكبر. بيقول له: أنا عرفت أن أنت كنت متجوز، واللي متجوز طبعا ما يعرفش يعيش من غير زوجة بعد كده، فكرهت أن تبيت الليلة بلا زوجة. كان بنته مخبيها ورا ظهره، فأخذها ووضعها في الدار وقفل الباب. خد بالك بقى من حاجة، كان ممكن يعمل إيه؟ حبيبي ابني وحبيبي زوجتك ايه، بس امضي لي على الورقة دي وهنتفاهم بعدين، صح كده؟ طب القايمة، طب شيك على بياض واحنا نتفاهم، وهي زوجتك ايه واحنا عملنا معاك واجب يعني. ما عملش اي حاجة من الكلام ده خالص، رماله البنت في الدار ومشي. قال: اما المرأة الفتاة يعني فسقطت من الحياء. عارفين الحياء؟ الله يرحمه كان راجل طيب ابن حلال. اول ما شافت راجل اغمى عليه. دلوقتي الخلق اللي قدامكم دي بتمشي تتعاكس في الشوارع. تخيل يعني، مأساة احنا عايشينها. والله العظيم. تخيل. فسقطت المرأة من الحياء، وده من بخته بقى وحظه. ليه؟ لان لو دخلت لقت ليلة الدخلة الاكل ايه؟ خبز وزيت. هتقول لك ما شاء الله، ليلة الدخلة خبز وزيت، بعد كده هناكل ايه؟ كراتين. فسبحان الله هو بقى راح مخبي الخبز والزيت وراح منادي على واحد جاره بقى عشان يستلف منه قرشين. يا فلان. فجأة كانت ام كثير ابن ابي وداعة كانت عنده ام فلان ده، فخرجت قالت له: بتنادي على ايه يا كثير؟ قال لها: بنادي على فلان استلف منه قرشين عشان اتجوزت. قالت له: اتجوزت يا كثير؟ قال لها: ايوه يا امي. قالت له: طيب وجهي من وجهك حرام ان قربت منها قبل 3. سيب لي بقى الزوجه دي بقى كده المعها لك واظبطها لك، احط لها دوك ووش اول وش تاني ونظبطها كده، ومش معقوله يعني جايه من بيت ابوها مش متجهزه يا ابني. لا حاضر. امه خدتها بقى وزينتها وظبطتها 3 ايام بقى، الله اكبر، لحد ما استوت وراحت ايه؟ مدخلها عليه. قال: فاذا هي من اجمل النساء، واذا هي من اعلم النساء بايه؟ بكتاب الله وبسنه رسول الله وبحق الزوج. فبت معها بأنعم ليلة، فلما أصبح الصباح أردت أن أذهب إلى مجلس أبيها سعيد كي أتلقى العلم، فقالت: إلى أين أنت ذاهب يا كثير؟ قلت: إلى مجلس أبيك سعيد بن المسيب. قالت: لا، اجلس أنا أعلمك علم سعيد بن المسيب. ده كان آخر إنتاج المصنع، بعدها المصنع قفل. واخد بالك؟ سبحان الله. شفت نوعية النساء؟ شيء عجيب جدا.
قال فلما مضى شهر كامل، شهر كامل عمال بيتعلم على ايديها، على ايدين امراته زوجته، واخد بالك. فلا ذهب بعد ذلك إلى مجلس أبيها سعيد بن المسيب، فلما وصل إلى هناك وانتهى المجلس اقترب منه سعيد بن المسيب وقال كيف حال هذا الإنسان؟ قلت بخير حال يا أبا سعيد، حال يسر الحبيب ويسوء العدو. قال فخذ هذه 20,000 درهم فاستعن بها على عيشك مع ابنتي. إيه ده؟ في حد عنده حمى بالمنظر ده؟ شوف حاجة عجيبة جدا. يعني إذا المسألة ما هيش مسألة بقى تجارة بقى، عريس جاي بقى يبقى إيه؟ يبقى نذبحه عشان يتجوز. لا يا أخي،